Coucou les futurs biologistes, مرحبا بكم في la troisième partie من الموديول embryologie. la partie اللي فاتت كنا درنا فيها السكس جينيتيك. قلنا بلي لوم كيعطينا دي غاميت اكس ايغريك كيتلاقاو مع غاميت اللي فيه الكروموزوم اكس، سواء كيعطينا بنت سواء كيعطينا ولد. دونك تما في اول ايطاب كيطرا عندنا ديتيرميناسيون ديال السكس ديال البيبي. الوغ قبل ما ندوزو دو سكس جينيتيك او سكس غوناديك، يعني ديتيرميناسيون دو سكس غوناديك كيفاش كيتشكلوا لي غوناد، نشوفوا واحد جوج ديال لي سيندروم، جوج ديال الميتاليزمات اللي كيكونوا ديما عندكم في لي زيكزام وكيكونوا ضروري تعرفوهم حيت كيتحطوا اسئله في لي زيكزام عليهم بزاف. دونك اول سيندروم عندنا هنا، اول متلازمه هي سيندروم دو كلين فيلتر. هاد سيندروم دو كلين فيلتر كتصيب لي كروموزوم سيكسويل. الوغ كيكون عندنا هذا هو الكاريوتيب، مثلا هذا هو الكاريوتيب ديال لومبريون، وخصوصا هي كتصيب الذكور. الذكور نورمالمون كيكون عندهم اكس ايغريك اكس ياك، غير هو في هذا الكا ناتورال، غير هو في هذا السيندروم كيكون هذاك البيبي، هذاك لومبريون كيكون عنده اكس اكس ايغريك. دونك كيتزادوا واحد الكروموزوم سيكسويل، واحد الكوبي ديال اكس. الوغ هاد الانومالي مناش كتجي وشنا هي لا كوز ديالها؟ دونك حنا في تشكل الامشاج كيكون عندنا تشكل امشاج، الاب كيكون عنده اكس ايغريك والام عندها اكس اكس. ملي كيطرا عندنا الفورماسيون دي غاميت، هادوك لي غاميت كيكونوا ابلويد، دونك كيكون فيهم سواء اكس سواء ايغريك، ولا مير كيكون عندها اكس اكس. الوغ البير كيكون عنده لا فورماسيون دي غاميت ناتوريل، الوغ اكس ايغريك. هنا في كتطرا الانومالي، لا مير ملي كتجي تطرا عندها الفورماسيون دي غاميت، لي غاميت ديالها واحد كيبقى خاوي، واحد كيجمعوا فيه لي دو كوبي اكس اي اكس. دونك هاد الكروموزوم الى تلاقى مع هاد الغاميت الى تلاقى مع هاد الغاميت كيعطينا اكس اكس ايغريك. دونك كينتج عندنا واحد مريض بسيندروم دو كلين فيلتر. دونك هاد سيندروم كطرا في لور لا فورماسيون دي غاميت، ومن لي كونسيكونس ديالها ان هذاك الادولت كيكون عنده دي كاركتير ديال شي هو دري نورمالمون، غير هو يكون عنده شويه ديال لي كاركتير ديال شي بنت. و حاجه اخرى مهمه بزاف، كتكون عندهم ستيريليتي، العقم ما كيولوش نهائيا. دونك هذه كانت سيندروم دو كلين فيلتر. دوزو دابا السيندروم ديال تيرنر. ثاني سيندروم عندنا هي سيندروم دو تيرنر. الوغ سيندروم دو تيرنر هي تقريبا بحال كلين فيلتر، غير هي كتصيب الدريات عموما. دونك في الكاريوتيب نورمال ديال شي فيميل، هنا مال كيكون عندها اكس اكس، غير هو في السيندروم ديال تيرنر ما كتكونش عندنا نهائيا هاد الكا، كيكون عندنا كاريوتيب فيه اكس واحد. شنو اللي نتج على هاد السيندروم؟ الكوز برينسيبال هو انه حتى هو في الفورماسيون دي غاميت، الاب ديما كيعطينا دو ديال لي غاميت اكس ايغريك، ولا مير كتعطينا هنا لا مير واحد كيبقاو فيه جوج ديال لي كوبي
اكس اكس وواحد كيبقى خاوي. دونك حتى هنا عندنا سندروم دو تورنر، الا تلاقى هذا مع هذا كيعطينا سندروم دو تورنر. دونك الا تلاقى هذا مع هذا كيعطينا سيلول فيها اكس واحد. دونك الا نتج عندنا سندروم دو كلينفلتر دونك عندنا اوتوماتيكمون حتى سندروم دو تورنر. دونك الوغ من بين لي كونسيكونس ديال سندروم دو تورنر ان كتكون عندنا فيميل غير هما عندها شويه ديال لي كاركتير ديال الشمال، وزائد حتى هي كتكون عندها ستيريليتي انها ما تقدرش تولد نهائيا. دونك كخلاصه ان سندروم دو كلينفلتر و تورنر جوجهم كيصيبوا لي كروموزوم سيكسويل، ماشي بحال داون كيصيبوا لي كروموزوم نون سيكسويل و اوتوزوم. دونك وكتكون عندهم شي كونسيكونس بحال انهم كيكون عندهم دي كاركتير ديال بنت ولا ديال ولد، واهم حاجه كيقدروش يولدوا وتكون عندهم ستيريليتي. دونك من بعد ما عرفنا شنو هما سيندروم دو كلينفلتر اي تورنر، ندوزو دابا ديتيرميناسيون دو سيكس غوناديك، كيفاش كيتشكلوا عندنا لي غوناد وفي انا بيريود، شنو كيطرا باش كيتشكلوا عندنا لي غوناد. دونك دابا وصلنا ديتيرميناسيون دو سيكس غوناديك، وبغيتكم في هاد الفقره تركزوا معايا بزاف حيت هادشي ضروري تركزوا فيه وتحاولوا تفهموه مزيان. المهم في الديبي ديال 5e سيمين دو ديفلوبمون امبريونير، يعني في الفتره الجنينيه في 5e سيمين فيها لي غوناد كاع ما كيكونوا عندنا غير دي زيبوش سيكسويلمون انديفيرونسي. شنو كيعني دي زيبوش؟ الوغ دي زيبوش سيكسويلمون انديفيرونسي كتعني واحد لا بارتي في هذاك لومبريون اللي فيها لي زيليمون سيلولير غيقدروا يعطيو نيسونس لواحد لا بارتي اناتوميك، يعني ان فيها دي سيلول اللي غيقدروا يعطيونا دي غوناد. اختصار لهذا الشيء كامل انها فيها دي سيلول، واحد لا بارتي فيها دي سيلول غيقدروا يعطيونا دي غوناد، غير هما باقي ما عندناش دي غوناد. دونك كنسميوها ايبوش سيكسويلمون انديفيرونسي. دونك في هاد لا بيريود بالضبط كيكون عندنا سوا كانت عندنا فيميل سوا كان عندنا مال، كيكون عندنا بجوجهم بحال ما هي ما عندها لوفير وتا هو ما عنده تيسيكول، باقي حتى حاجه ما دارت لها الفورماسيون. دونك au début cinquième semaine du développement كيكون عندنا غير دي زيبوش بقاو عاقلين عليها مزيان. امتى كيبدا عندنا الفورماسيون دي غوناد وكيفاش؟ هادشي اللي غادي نعرفو دابا. الوغ الفورماسيون دي غوناد خاصكم تبقاو عاقلين عليها انها ما كتبدا الفورماسيون ديالهم حتى ما بين 7e سيمين و 8e سيمين دو جيستاسيون هو الحمل. في هاد لا بيريود خاصنا نعرفو مزيان باللي لو كروموزوم Y هو اللي مسؤول على هاد الديفيرونسياسيون كامله. دونك شنو كيطرا؟ هذاك الكروموزوم Y في البغا كور ديالو، دونك هذا هو الكروموزوم حنا مثلو على الشكل. هنا عندنا بغا كور كيكون عنده واحد لو جين كيتسمى جين SRY. هذا جين RY. شنو هو الدور ديال هذا الجين SRY؟ دونك الدور ديالو هو انه يصايب لنا واحد البروتين اللي سميتها TDF اللي هي مسؤوله على الديفيرونسياسيون غوناديك، وماشي اي غوناد غير لي تيستيكول. دونك هاد الجين Y كيصايب لنا واحد البروتين سميتها TDF. هاد TDF هي اللي كدير لنا الديفيرونسياسيون ديال لي غوناد اون تيستيكول. دونك هاد البروتين كتمشي كتفيكس على الADN وكتاكتيفي واحد لي جين
واحد لي جين سميتهم لي جين كاسكاد. جو بونس با انهم خاصكم تكونوا عارفين هاد لي جين، مهم غير كوم انفورماسيون صافي. كتفيكسا ADN وكدير الاكتيفاسيون ديال لي جين كاسكاد. دونك هادوك لي غوناد اللي باقي ما طرالهم التحول للديفيرونسياسيون انهم ولاو دي تيستيكول، كيتحولوا للتيستيكول، وهادشي غير عند انديفيدو عنده ايغريك، دونك غير عند لي مال، غير عند لي مال. بقاو عاقلين عليها بزاف. دونك كروموزوم ايغريك في البراكور ديالو كيكون عندنا جين، هذاك الجين كيصايب لنا واحد البروتين، هذيك البروتين كتفيكسا على الادي ان وكتاكتيفي لي جين اللي هما كيعطيونا لي تيستيكول. دونك هنا قلنا بالنسبه للمال. دونك بالنسبه للفيميل شنو كيطرا ليها؟ الوغ الفيميل ما عندهاش ايغريك، تو سامبلومون ما عندهاش ايغريك، ما كاينش سينيال دو ديفيرونسياسيون. الوغ هي عندها اكس اكس، ما عندهاش نهائيا ايغريك، دونك هنا با دو سينيال. دونك لي غوناد لي زيبوش ديالها كيتحولوا كي ديفيرونسيا اوتوماتيكمون لي زوفر لوفر. دونك كوم واحد الريزومي لهادشي اللي قلنا، غندير واحد الشيمه اللي غتبقاو عاقلين عليها كيفاش كيطرا هادشي. دونك هنا لي غوناد عندنا واحد الانديفيدو اللي عنده اكس ايغريك، هاد الايغريك ديالو فيه جين اس ار ايغريك كيدير لينا بروتين تي دي اف. لي غوناد اللي كيكونوا ان ديفيرونسيي كيتحولوا لي تيستيكول. عرفتوا واش كتشوفوا؟ هنا فيميل ما عندهاش ايغريك، تو سامبلومون ما غاديش يتحولوا عندها لي تيستيكول حيت ما عندهاش ايغريك. اوتوماتيكمون لو كور ديالها هادوك لي زيليمون سيلولار اللي كيكون عندها في هذيك لا بارتي كيديروا ديفيرونسياسيون سيلولار للاوفر. دونك بقاو عاقلين على هاد الشيما مزيان وقدوها بلي كولور داكشي و بقاو عاقلين عليها مزيان، راه كتحط في لي زيكزام بزاف. المهم دابا ندوزو نشوفوا لا ستركتور ديال التيستيكول فوتال عند واحد البيبي. شنو واحد الامبريون بلوتو، شنو لي زيليمون اللي كيكونوا فيه لي زيليمون سيلولار. المهم ندوزو نشوفوا هذا. الوغ دابا طرات عندنا لا فورماسيون دي غوناد، ولكن هادوك لي غوناد كاع ما كيديروا لنا لا فورماسيون دي غاميت. دونك هذاك الفيتوس كاع نهائيا كيدير لنا فورماسيون دي غاميت، غير هو ملي كنجيو نشوفوا التيستيكول ديالو كنلقاو فيها واحد لي زيليمون سيلولار اللي هما اول اليمون سيلولار هما تيوب سيمينيفير. دونك هاد لي تيوب سيمينيفير هما siège de la formation des spermatozoïdes. Donc تما في كطرا عندنا la formation des gamètes mâles, les spermatozoïdes. Donc siège de la formation des spermatozoïdes, des gamètes mâles. Donc ملي كنجيو نشوفوا هاد لي تيوب سيمينيفير كنلقاو فيهم واحد جوج الانواع ديال لي سيلول. اول نوع عندنا هما لي سيلول دو سيرتولي. سيلول دو سيرتولي شنو هو الدور ديال هاد لي سيلول دو سيرتولي؟ اول دور عندهم هما البرودكسيون دو AMH. برودكسيون
de AMH. هاد ال AMH هو واحد الهرمون انتي مولاريان. ما غاديش نقول لكم دابا الدور ديالو، غتجي هاد لابارتي مورا ستركتور دي تيستيكول فوتال وغادي تعرفوا شنو هو الدور ديالو. ثاني دور كي كونترولي ليفولوسيون دي سبرماتوزويد، وعنده واحد الغول ديال بروتيجي لي سبرماتوزويد اي لا نوريتور ديالهم en maturation. Donc rôle nourricier et protection des spermatozoïdes en maturation. تاني سيلول عندنا هما لي سيلول سوش. دونك هذه اول سيلول A B. دونك B هما لي سيلول سوش. لي سيلول سوش هما كيديروا ترانسفورماسيون ان سبرماتوزويد على بوبرتي. دونك هما سيلول جيرمينال، هما لي سيلول جيرمينال. دونك في البوبرتي ملي كيبدا هذاك لادولت كيبدا يدير الفورماسيون دي غاميت، دونك لا سيلول سوش هي اللي كتحول لسبرماتوزويد. دونك رول ديالها transformation en spermatozoïde à la puberté. و تاني سيلول عندنا في لي تيستيكول هما لي سيلول دو ليديك. هاد لي سيلول دو ليديك كنلاحظوهم ما بين لي تيوب سيمينيفير. دونك entre تيوب سيمينيفير و واحد اخر كاينين لي سيلول دو ليديك. دونك هاد لي سيلول دو ليديك اول غول عندهم ومهم جدا هو السكريسيون du testostérone. هاد التستوستيرون دونك هما من بعد ما كيديروا لنا السكريسيون ديال التستوستيرون كيكون عندهم دور اساسي اللي هو الكونترول الديفلوبمون اي لو مانتين دي كاركتير سيكسويل بريمير اي سيكوندير. بسبب بفضل التستوستيرون كتقدر دير المانتين دي كاركتير سيكسويل، وهذا الشيء غادي نشوفوه في لابارتي اللي جايه دو سيكس غوناديك او سيكس فينوتيبيك. كيفاش هذاك لادولت كيولو عنده ولا هذاك المهم هذاك لادولت كيولو عنده دي كاركتير ديال واحد لون ولا كتكون عندها كاركتير ديال في. دونك كيفاش كطرا هاد لوبيراسيون التستوستيرون كيكون مسؤول عليها، وحتى الهرمون انتي مولاريان. هادشي اللي غنشوفو في لابارتي جايه لا بارتي 4 من هاد الموديول. غادي نشرحوا فيه ديتيرميناسيون دو سيكس فينوتيبيك، وغادي نشوفوا انسي سيندروم دانسنسيبيليتي aux اندروجين. هاد السيندروم اللي عندها علاقه بديتيرميناسيون دو سيكس فينوتيبيك. دونك نشوفكم في الفيديو الجاي، وما تنساوش تابوناو وديروا جيم الى عجبكم الشرح ديالي. تشاو تشاو.